سلام البنات، مرحبا بكم معايا في وصفه جديده من وصفات البيت الصغير المملكتي. اليوم جيت نحضر معكم واحد المربى كيجي رائع وهائل في المذاق ديالو ولا حتى في القوام ديالو. غادي نحضروا ان شاء الله كما تلاحظوا معايا بالقشره او القشور ديال الفلاح. تبعوا معايا خوتي المراحل المراحل كيفاش غادي نديرو بهم المكونات اللي غادي نصاوبوا بها هذا المربى اللي كيجي رائع رائع جدا. وناخذوا اخواتي الكريمات القشره ديال الفلاح وغادي نحاولوا نزولوا منها هذيك القشره الخضراء بهذا الشكل. هذا القشره الخضراء غادي نحيدوها ونحطوها في جانب، نقدروا نستعملوها في وصفه جديده غادي نشاركها معكم من بعد اخواتي الكريمات. الان بعد ما زولت القشره الخضراء من الفلاح غادي ناخذ هادو وغادي نحاول انني نقطعهم طريفات صغار بهذا الشكل. هذا هكا تيوليو ليا بحال هكا. غادي نجيب واحد الاناء نوضع فيه لما نكمل القشره الاخرى ديالي. هكذا كما كتشوفوا معايا صافي. بعد ما قطعت القشره الفلاح ديالي قطع صغيره غادي نجيب واحد الاناء. انا حطيت فيه واحد الكميه من قبل، غادي نوضع فيها هاد القشور هادو بهذا الشكل. هذا هكا كما تشوفوا معايا. من بعد غادي ناخذوا واحد الليمونه اي برتقاله وحده، غادي نقشرها صافي. بعد ما نقشر الليمونه ديالي غادي ناخذ لي الكرناطه، غادي نحل هاد الليمونه ديالي بهذا الشكل. هذا نحاول نزول منها القلب ديالها صافي. وغادي ناخذها على هذا الشكل هذا ونبدا نقطع طريفات صغار حتى هي. وفيما بانت ليا شي زريعه راني كنحيدها باش ما ديرش ليا المرونه في الكونفيتور ديالي. انا مبقيتش فيه الزريعه بزاف. صافي. بعد ما قربنا غادي نضيفو على هاد الفلاح مقطع صغير بهذا الشكل. هذا
من بعد كنضيفوا عليه واحد الكاس ديال الحامض تقريبا مع مرشة الفوق. كنكملوه بالماء بهذا الشكل هذا، غير قليل من الماء ماشي بزاف، حيت باقي غادي نضيفوا الماء. صافي من بعد ما درت هاد العناصر كلها، دله مع الليمون مع عصير ديال الليمونه حامضه، غادي نجيب دابا سكر سنيده، سكر خشن هو اللي غادي نصبو فوق هاد العناصر كلها بهذا الشكل هذا. جهد شي نص كيلو هنايا، عندي شي تقريبا شي نص كيلو ديال قشور الدلاح ونص كيلو سنيده. من بعد ما خلطت هاد العناصر كلها كنجيب الماء وكنخويه فوق هاد السنيده، غير جهد شي كاس تقريبا ديال الماء. كما قلت لكم تقريبا جهد شي كاس ونص ديال الماء اللي كنضيفو على هذا الخليط هذا، حيت اصلا الدلاح غادي باقي يطلق لينا الماء. صافي. ومن بعد ما درنا هاد العناصر كلها غادي نخليوها وغادي نغطيو الاناء اللي درنا فيه. غادي نجيب واحد السلفيليزي على هاد الشكل هذا وغادي نغطيو به الاناء. صافي. من بعد ما غطيت الاناء كامل غادي نحاول ناخذ شي ثوب نقي او شي غطاء اخر غادي نحطو فوق منه، غادي نحطو على جنب نوضعو في الثلاجه باش ما يفسدش فيا. غنوضعو نغطيه بشي اناء اخر ونحطو في الثلاجه او هكا كفايه، ونوضعو في الثلاجه غيبات ليا ليله كامله حتى الصباح ان شاء الله. عاد غادي نكملو المراحل المتبقيه ديال الكونفيتور او المربى ديال الدلاح ديالنا. بالنسبه للاخوات اللي بغاو يصاوبوه في الصباح، انا دابا صايبته في العشيه، اللي بغى يصاوبوه مثلا في الصباح كيخليه تقريبا مده 4 ساعات، 4 سوايع. عاد ديك الساعات يبدا التحضير ديال الكونفيتور ديالنا. يلا اخوتي الكريمات، انا دابا غنوضعو في الثلاجه ونخليه حتى الصباح عاد نكمل معكم التحضير ديال الكونفيتور ديالنا. صافي البنات، من بعد ما بقى ليا الدلاح ديالي او قطع قشور الدلاح ديالي في الثلاجه مده ديال ليله كامله، دابا غادي نحيها غير وغادي ناخذ الكوكوط ديالنا فاش غادي نديرو. هانتوما وغادي نوضعو لداخل. قبل ما نخويه في الكوكوط انا نوريكم، شوفوا كيفاش طلق الماء. شفتوا؟ انا غنجيب باش نوريكم مزيان. شوفوا الماء، شفتوا طلق لنا مزيان ديالو. هاد الماء هذا هو اللي غيطيب فيه بدون ما نزيدو مازال الماء، فقط هاد الماء اللي كاس ونص الماء اللي درنا مع الماء ديال الدلاح. ودابا غادي نردو فوق النار. النار اللي غتكون متوسطه حتى يطيب ليا الكونفيتور ديالي، ونرجع باش نوريكم معايا كيفاش كيجي الكونفيتور ملي كيطيب. الكونفيتور ديالي
القشور ديال الدلاح انا زولته، طفيت عليه البوطه. دابا هانتوما كما كتشوفوا ها هو انا طاب مزيان، ولكن كيبان ليا فيه الماء شويه. غادي نشعل عليه البوطه، غادي نشعل عليه شويه البوطه حتى يشرب ويختار. بالنسبه للاخوات اللي كيبغيوه عقد يخليوه الا لقاو فيه الماء بحال هكا من بعد ما يطيب يخليوه يشرب شويه، من بعد ديك الساعات عاد باش يدوزو يطحنوه. واللي كيبغي يكون خفيف شويه، اللي كيعجبو يكون خفيف يخليه بالماء ديالو، غير هو ما يكونش الماء بزاف تاني باش ما يجيناش جاري بزاف. صافي انا غنخليه البنات حتى يشرب ليا ونقص منه الماء شي شويه، ومن بعد ندوز باش نطحنو ونوريكم النتيجه النهائيه. البنات بعد ما طاب ليا الكونفيتير كما قلت لكم وشرب ليا ونقص منه الماء، هاني خديته وطحنته بعد ما خليته يبرد شي شويه وطحنته. هذا هو الشكل النهائي اللي كنحصلوا عليه اخواتي الكريمات. شوفوا معايا ها هو عاقد وزوين كي بحال الكونفيتور اللي كيتباع، راه كيجي المذاق تاعو رائع وهائل اخواتي الكريمات. كنتمنى انكم تجربوه، راه غادي ينال الاعجاب ديالكم. وهكذا عود ما نلوحوا قشور الدلاح نوليو نستافدوا منهم بطريقه اللي مزيانه، وهكا نوليو نعرفوا شنو ناكلوا لوليداتنا. اللهم نصاوبوه في الدار كونفيتور اي فاكهه كانت نقدروا ناخذوها ونصايبوها في الدار، صحيه ومكونات بسيطه متواجده عندنا في البيت، ولا ناخذوا المواد اللي حافظه واللي ما مزياناش للصحه ديالنا. كان هذا هو الكونفيتور ديالي، راه باقي سخون شويه ما خليتوش انا حتى برد. ملي غيبرد راه غيعقد اكثر من هكايا. وصافي كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، والى وصفه جديده بحول الله مع وصفات البيت الصغير مملكتي، والى اللقاء.